من ضمن الشبه بقى اللي هم تفصيلي، ان واحد دلوقتي اهو احنا قاعدين اهو رافع قضيه على الازهر وهو راجل محامي. طب انت رافع القضيه ليه؟ قال ان الجماعه دول الازهر ده طابع صحيح البخاري ولا معوش نسخه بخط البخاري. فالبرضو الغشيم يقول لك والله يا اخي ناس عمم ماليه الدنيا ورايحين تجيبوا نسخ تطبعوا عليها البخاري وما هياش بخطه. نقول له يا عمي انت راجل، انت واللي عمل لك الشبهه دي ما هوش فاهم. احنا قلنا من الاول ان ساعه البخاري ما كان موجود ما كانش العبره بالنسخ المكتوبه، كان المعول الاساسي على الحفظ زي ما انت بتحفظ الفاتحه. فطالما احنا ما بننزعش بانك تحفظ الفاتحه، انت ما تنزعش بقى بانه البخاري ساعه ما كان مؤلف كان الناس بتحفظه عنه حفظا، وكانوا يتناقلون النسخه بتاع البخاري بالاسناد. ان انا هو حفظ البخاري، ما انا نسخه متنقله، يقول له والله انا كتبت دي واسمعها عنك، يقراها ويقول لك انا سمعت هذه النسخه من صحيح البخاري على الامام الفرابري. الفرابري ده احد تلاميذ البخاري المشهورين، اللي هو كل اسانيد البخاري في النسخ الموجوده تنتهي اليه. قال لك طيب خلاص فين بقى؟ قال هذه النسخة لم تكن في أيدي الناس قبل 50 سنة من الآن. أولا الشبهة أن ليس هذا شرطا أن تكون كل كتاب حديث يكون بنسخة المؤلف، إنما شرطنا أن يكون محفوظا لمن تحمله بالإسناد عن شيخ. وجميع كتب السنة وخاصة الكتب الستة اللي احنا فيها دي لها نسخ وفيها أسانيد إن فلان الفلاني ده سمع الكتاب ده على فلان في هذه النسخة وقرأت عليه وكان هو يحفظ هذا الكتاب. فالقول بأنكم عايزين نسخة هو جهل منك بطريقة حفظ هذه الكتب عندما كانت مؤلفوها يؤلفوها. فإذا تعلمت أنها كانت تنقل أولا بحفظ الصدر الذي كحفظ الفاتحة بطلت حجته. فهو وإن لم يكن بنسخة المؤلف إلا أنه بمن حفظ على المؤلف. الفرابري ده معروف كل النسخ، لكن تفتح انت سنن البيهقي، البيهقي ده ميت سنة كام يا مولانا واللي عايش؟ الله يبارك فيك. البخاري دوت اما انت لا يعني تقرا فيه في السنن الكبرى تلاقيه هو يروي احاديث صحيح البخاري من طريق واحد اسمه حماد بن شاكر. فانت تقول الله طب افتح كتب التراجم ده شوف حماد ده بيشتغل ايه. قالوا لك مش عارف بيشتغل ايه؟ لا والله ما اعرف، اول مره. الحماد بن شاكر ده هو احد الذين سمعوا البخاري عن الامام البخاري، وكانت له روايه تروى وكتب المصطلح اتكلمت عليها وقالوا ان الروايه دي تزيد 100 حديث على الرواة الاخرى. يبقى البيهقي سنة
1458 كان موجود النسخة دي، وهو روى بعض أحاديثها في سننه عن حماد بن شاكر عن الإمام البخاري. فإن كنت عايز نسخة أهي في البيهقي، يقول طب انتوا نقول له ادي نسخة الفرابري دي، في واحد اسمه الصغاني الحسن ابن محمد ابن الحسن الصغاني المتوفى سنة 650، ده كتب نسخة من صحيح البخاري بإيده، لأن ما كانش المطبعة لسه طلعت، بيده، وأثبت أنه كتبها عن نسخة الفرابري التي سمعها على الإمام البخاري. طب فين بقى نسخة الصغاني دي؟ قال نسخة الصغاني في الهند موجودة، والطبع صحيح البخاري عليها الشيخ تقي الدين الندوي طبع صحيح البخاري على هذه النسخة. وكتب في المقدمة إن النسخة موجودة في المركز اللي أنا عامله لتحقيق التراث في الهند، وصورتها تحت يدي، ونشر الصفحة الأولى منها، وقال ملاحظاته عليها. قال أنا لما قابلت عليها لقيت إن النسخة دي فيها زيادات لا توجد إلا فيها، أو في نسخة كتبت عنها لواحد اسمه محمد أنور شاه الكشميري صاحب فيض الباري في شرح صحيح البخاري. لما جبنا فيض الباري وقرينا مقدمة الكتاب، لقينا الشيخ محمد أنور شاه بيقول إن الناس كلها بيقولوا ده أضبط نسخة هي نسخة اليوناني. أنا بقول لهم لا، إن اللي أضبط منها هي نسخة الصغاني التي تحت يدي. طب راحت الهند ازاي النسخة بقى يا حكيم الزمان؟ قال لك سهلة. أولا عشان أنا جزء من التاريخ، ما كانش زمان المخطوطات بتبقى في دور زي كده ويدوخوك عشان يصوروا لك صفحة، دي كانت في ايدين الناس. دار الكتب المصرية منشأة بقالهاش 100 سنة، ولما جاي ينشئوها لموا لها المخطوطات اللي كانت في الجوامع وفي الحتت دي وأنشأوها بيها. فكانت المخطوطات وانا قدامكم اهو وانا صغير كانت بتبقى في ايدين الناس، ولحد دلوقتي انا اعرف ناس في مصر يملكون نسخا خطيه من كتب لا توجد في دار الكتب. فكانت الكتب الاول المخطوطات في ايدين الناس. طب وبعدين؟ قال بعدين الصغاني ده كان في مكه، والحج بيجمع جميع أمة لا إله إلا الله، فالهنود لما ضعف الحديث في مصر هم اشتغلوا عليه، فخرجت النسخة من مكة إلى الهند، وصارت في ملكية خاصة مش في مكتبة. الهند دلوقتي اللي هو يعرف في المخطوطات فيها كتب موجودة وفي مكتبات حكومية ولا نستطيع الحصول عليها. الشيخ نظام يعقوبي طبع نسخة من صحيح مسلم
الجزء الأول منه نص الكتاب. ولما بحث قالوا له النص الثاني في الهند في مكتبة اللي هي مكتبة أظن العمرية أو كده، يعني أحد المكتبات اللي هو القائمين عليها غير مسلمين. فقال أنا عملت كاتب الراجل، يعني أنا ما بزعش سر، عملت كل الوسائل إن أنا أحصل على النص الثاني عشان أصوره، ما قدرتش. فالمخطوطات أصلا كانت في إيدين الناس، فالنسخة لما راحت الهند وجدت أو ظهرت عند اثنين، الشيخ محمد أنور شاه الكشميري ده اللي هو كتب عنها في مقدمة فيض الباري، والشيخ ده اللي هو السهارنفوري ده أحمد علي السهارنفوري المتوفى 1297، والشيخ الثاني اللي هو الكشميري متوفى 1352. والشيخ تقي بيقول إن أنا قابلت النسخة دي لما حصلت على صورتها، والنسخ الثانية لقيت إن هي فيها زيادات، وذكر نماذج 10 من الزيادات، قال هذه 10 كنماذج وجدت في النسخة دي مش موجودة في بقية النسخ بما فيها اليونانية. اليونانية دي نسخة كتبت في الشام سنة اليوناني ميت سنة 701، يعني بعد الصغاني ما مات ب50 سنة. الشيخ الندوي جايب الأمثلة اللي هي زايدة. الحافظ ابن حجر كان حاصل على نسخة الصغاني دي فرع منها، وحاطط منها في صحيحه وهو بيشرح فروق. الشيخ ابن حجر قال هي فيها حديث لم يوجد في نسخة أخرى. الشيخ تقي الندوي جاب الحديث وقال الحديث ده هو من ضمن الفروق اللي موجودة في النسخة دي، اللي هو صاحبها قال أنا خدتها عن الأصل الذي سمع على البخاري من الفرابري. الحديث موجود في هذه الطبعة بعد سنة بعد الحديث رقم 4507. النسخة دي مرقمة، وهنيجي نتكلم على الترقيمات تاني، لكن هي مرقمة. فالشيخ الندوي لما حط الحديث ما رضيش يديه رقم، فأصبح اما تفتح انت الطبعة تلاقي عدد الأحاديث هو عدد أحاديث السلفية، فتقول اللهم فين الحديث؟ قال لك أنا ما اديتوش رقم عشان خاطر الناس كلها اتعودت على السلفية، فخفت أعمل الترقيم وأدخل الحديث ده فتتلخبط الترقيم. ولكن الحديث هو يقول فيه الإمام البخاري حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا حميد قال حدثنا مجاهد عن ابن عباس أنه كان يقرأ وعلى الذين يطيقونه يقرأها وعلى الذين يطوقونه فدية طعام مسكين. يقول وعلى الذين يحملونه، وقال الذين يحملون هو الشيخ الكبير الذي لا يطيق الصوم، أمر أن يطعم كل يوم مسكينا. قال ومن تطوع خيرا، يقول ومن زاد وأطعم أكثر من مسكين فهو خير. هذا الحديث موجود في نسخة الصغاني ولا يوجد في نسخة أخرى. وقد طبع الشيخ تقي الطبعة الآن متداولة طبعتين، فاحنا كتبنا لأن القضية مرفوعة لغاية الآن، وبيقول خلي الأزهر يجيب نسخة بخط البخاري. بنقول له إن كان عن نسخة لا يملكها الأزهر، هذه نسخة ما عليك إلا إنك تسافر. والشيخ تقي كاتب هنا في مقدمة الكتاب
وبفضل الله قد حصلنا صورة من هذه النسخة، وهي موجودة في مركز الشيخ أبي الحسن الندوي بالهند. وادنا له هو التليفونات اللي الشيخ الندوي عاملها على الطبعة على الدار دي، قلنا له راسلهم ولا ادفع تذكرة وروح خلوهم يوروك النسخة اللي بخط كتبت من خط الفرابري الذي سمع البخاري من مؤلفه بدون وسيط بينهما. كان في كتاب في عصر النبي. كان لماذا الفارابي كتب والبخاري لم يكتب؟ البخاري كتب لكن نسخته مش معانا. لكن زمان بقى لما انت تقرا يقول لك كان البخاري له وراق، زي انت ان شاء الله ما تتعين كده مدير عام ولا كده تقول لا انا بقيت مدير هاتولي واحد سكرتير. ليه؟ عشان تقطع في ثروته طول النهار. فكان اللي منهم يجيب وراق عشان هو مشغول، فالوراق يورق له، والبخاري كان له وراق كذلك، فله نسخة كتبها له كاتب، وعندما يكتب لك كاتب وتضاف إليك خلاص تكون. وهكذا لما تقرأ انت عن المخطوطات تجد منها ما هو بالخط زي الصغاني ده. الصغاني ده كان راجل عالم لغوي وكان خطه حلو، وعندنا احنا لحد دلوقتي فضلة خيرك ان هو كتب رجال صحيح البخاري تراجمهم بإيده، والنسخة بقى بتاعت رجال البخاري دي مطبوعة بخطه بحيث انك انت تقدر تقتنيها وتشوف. فحكاية اللي بالخط اولا ليست شرط، لكن على فرض فهي موجودة. فماذا تبحثون عن طعون بعد ذلك؟ يقول لك لا منين جالنا؟ طب روح انت الهند شوفها، وخط الصغاني معروف، يقول لا هاتوها لي انتوا هنا. لكن هل نسخ البخاري الموجودة الآن في المكتبة الأزهرية لا تصلح؟ هي بالطريقة اللي بنقول عليها، إن هي نسخت ثم قرأت وعليها القراءة، إن النسخة دي قرأت على من كان يحفظ البخاري كما يحفظ الفاتحة. تقول يعني مش معقول يغلط؟ أنت بتغلط في الفاتحة؟ خلاص يقول لك بقى أنت قيس على دي، إن غلطت في الفاتحة جوز الخطأ على البخاري في الصحيح. اديك بتمارق. لا ما انت ما شفتش، ما انا مش قادر اوديك للبخاري. البخاري دلوقتي ما نعرف قبره، لكن لو نزلناك مش هتلاقيه. احنا بنقول لك انت تشك في حفظك للفاتحه، فما دام عايز تطعن تقول لا دي كبيره، منين ضمني؟ قصه الشافعي مع الموطأ معروف. فلذلك يا مولانا الشيء اللي انت بتفعله وشايفه جايز، ان كنت هتصدق كانوا كده، كونك تقول ده بعيد في عقلك انت، لكن لو انت قريت لهم هتصدق. مش عايز تصدق خلاص يا عم البخاري ماشي وانت خليك ماشي، بس اطعن بشيء يكون لك فيه مستند لا يوجد رد عليه. فطالما انه موجود صيغة للحفاظ في ذلك الوقت وليست خاصة بالبخاري، العصر كله كان موجودا، وكان موجودا مع الحفظ الكتابة، فماذا تريد؟ هذا هو اللي اتسع له الوقت.